اقتضت حكمة الله تعالى أن يكون القرآن حكيما ومحكما، كيف لا وهو كلام أحكم الحاكمين. فالقرآن حكيم في أمره ونهيه، وفي وعده ووعيده، وترغيبه وترهيبه، وأخباره وأقاصيصه، وهو محكم لا حشو فيه ولا عيب ولا نقص فيه ولا ريب، بلغ غاية الجمال والكمال والبهاء في كل علومه وفنونه. أنزله الله تعالى تشريعا عاما لكل مجتمع بشري في كل زمان ومكان. فمن أراد الحكمة ومن طلب أسبابها فليجعل كتاب الله صديقه ونديمه، تلاوة لحروفه وفهما لمعانيه وتدبرا لآياته وعملا بأحكامه. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.